السلام عليكم المشاهدين ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ احوالكم طيبة؟ كنتمنى من الله تكونوا على خير وبخير. واليوم ان شاء الله بغيت نصوب مقارونيه اللي كتجي بحال سباكيتي وكتجي لذيذة بزاف، بغيت نشاركها معكم المشاهدين ديالي. هنا عندي المقله رديتها تسخن، درت شوية ديال الزيت البلدية وكندير واحد البصله مشلضه رقيقه كما كتشوفوا هانتوما، وغنردها باش تشحر مزيان. ملي غتشحر ليا البصله وتطيح يعني تنزل شوية ماشي بزاف، عاد غادي نزيد عليها عاوتاني المكونات اللي غادي ندير. وكنتمنى تعجبكم اليوم هاد المقارونيه اللي غنعدل، كتجي زوينة بزاف وكتجي لذيذة وخفيفة وفي نفس الوقت دغيا كتوجد. هنا البنات عندي واحد الفلفله حمراء صغيرة وواحد الفلفله صفراء حتى هما اللي طقطقتهم رقاقين. وهنايا ديك البصيله ديالي هي هنايا يعني كتشحر، وهذه بلا ما يعكز عليها بنادم يعني دغيا كتوجد ما فيهاش التعب بزاف. واحد قسمين د المكانة كتكون تقريبا واجدة ولا ربع ساعة يعني على حسب هذا دغيا. وهنا البنات عندي الكفتة في المجمد، صافي جبتها حيدتها من سالوفان ودرتها فوق البصله. البصله كتشحر وهي غتذوب يعني راه بسرعة غتذوب، يعني ما كنتش كاع ولا غنديرها، ولكن قلت غنوض ندير واحد العشيوي خفيف لسفيان وآية، حيت آية كتعجبها هاد المقارونيه هكا. وهنا كنزيد هاد الفلفله، يعني اي نوع د الفلفله عندكم ديري. وهنا زدت شوية د المعدنوس. وهنايا البنات درت شوية ديال الحامض مصير، واحد نص حامضه صغيرة، وعندي هذا بلدي باللب ديالها حتى هو اللي طقطقته، كتعطي واحد الحموضة راه كتجي زوينة بزاف. وهانتوما تابعوني وغتشوفوا شنو غنعدل فيها. راه عرفتي جات ما نقول نعاود لكمش، ايام ما كتبغيش اللحوم وما كتبغيش الكفتة وحماقت عليها. هنا البنات درت شوية د الماء في الكاسرونه ودرت واحد المعلقة ديال الزيت البلدية، وغندير واحد شويش ديال الملحة، هذه راه معلقه صغيرة يعني كتبقى الملحة على حساب الذوق. وهالمقارونيه اللي غنعدل هانتوما كيفاش عامله. هاد الماركة هادي كتجي زوينة بزاف، هي النوع ديالها بحال سباكيتي يعني مكركبه، ولكن ماشي سباكيتي يعني حتى هي كتجي زوينة. وحتى سباكيتي اي نوع من المقارونيه غديروه غتجي زوينة، يعني الحشوه هي اللي كتحكم، وما هادي كيما بغات تكون كتبقى عجائب. يعني غير هاد الماركة هادي زوينة بزاف. البلاستيكه كتعكس. المهم ما عليناش. ها نتوما كيف دايرة، فيها 4 ديال المرصويات، دايرة بحال الديكور د اندومي، ولكن هي ماشي اندومي، هذه مقارونيه بحال سباكيتي، فيها 4 ديال هادو، ولكن 4 راه ملي كيطيبوا كيعطيو كمية كثيرة. هنا البنات ديك الكفيته ديالي هي باقا كتشحر عندي، غندير لها شوية ديال التوابل حتى هي، وما تخليوهاش طيب يعني بزاف. انا كندير واحد المعلقة صغيرة ديال الملحة، ما تكثروش الملحة حيت باقي غنزيدو فيها واحد المكون كيعطي الملوحه، ومع شوية د الحامض مصير. هنا واحد نص معلقه ديال الابزار باش ما تجيناش حار. هذه ما كتبغيش البنات العطريه بزاف، عملت غير الابزار والملحه، وغنعمل العطريه ديال اللحم. هذه عندي العطريه ديال اللحم، هذا ديال اللحم كتجي للشوا كتجي للكفته، يعني كتعطي ديك المذاق زوين. دابا سهلوا علينا وخرجوا لنا جميع العطريات، هاد اللحم هاد الدجاج هاد الكفتة هاد يعني كل حاجة وعندها العطريه ديالها، وراه كتجي زوينة بزاف. هنا البنات ها نتوما كتشوفوا بلا ما نبقى نتسنى حتى تذوب الكفتة، صافي انا درتها فوق البصله، البصله تشحرت نيت والكفته هي كتذوب، باش يعني بلا ما يبقى بنادم واقف في الكوزينة. شوفوا هي كتحل بوحديتها، يعني ما بقى لهاش واحد 2 دقائق كاع تكون وجدات، ما هي كتحل وهي في نفس الوقت كطيب. وهنا البنات ها هي سباكيتي ديالي اللي هي المقارونيه هي طابت، وهاد الكفتة ها هي وجدات. ها نتوما هنا البنات ها كريمة اللي غنعمل، راه كتجي هاد الكريمة هادي ماركة زوينة وكتجي لذيذة بزاف، يعني هادي كتجي سهلة. بغيتو تزيدوا فيها شي حاجة زيدوها، انا المهم اكتفيت غير بهاد الاقامة هادي، غير الابزار والملحه والعطريه والزيت البلدية. هانتوما وفيها كمية تبارك الله. وكتجي لذيذة بزاف. صافي كنبدا نخلطها، هانتوما حتى هي يعني تبقبق مزيان تغلى. وهنا البنات غنزيد هاد la sauce ديال السوجه، غندير تمن واحد 2 معلقات، يلا تكبي دغيا فهمتوا؟ هانتوما حتى هي كتعطي ديك المذاق مع الكريمة زوين، وكيتبدل ديك اللون، ما كتجيش يعني بيضة بحال هكا بزاف، وكتجي زوينة بزاف. وراني ذقتها يعني كتجي روعه. هانتوما شي باش قلت لكم العشيوي دغيا كيوجد، يعني بسرعة كيوجد العشاء. وهنا البنات صفيتها في الصفاي ودوزتها تحت الماء بارد باش ما تلصقش، يعني غير شوية واحد الدوزه خفيفة وصافي. وها هي واجدة. هنا راه باقا البوطه عندي شاعله. او يا البنات الكاسرونه عندي هذه مقلة ماشي كاسرونه، واخا غارقة صغيرة، يعني خصني غير بشوية بشوية باش ما نهرقش النص. من الاحسن اللي عنده شي حاجة كبيرة يخلط فيها. انا البنات قلت الليل هذا بلا ما عاد نجبد القشوع ونبقى نوسخ، صافي بركة. يعني العشاء وسخنا مقلة وكاسرونه وجوج معلقات وموس وقطاعه خشبه فقط، يعني بلا ما نرونو ولا شي هادي. المهم راه كتخلط ماشي مشكلة البنات، هانتوما غير بشوية بشوية، ومع هي كتشحر وراه كتخلط وكتجي زوينة بزاف. وكنتمنى يا البنات تعجبكم وجربوها يا البنات، راه كتجي زوينة هكا خفيفة للعشاء لوليداتنا، اللي عنده شي وليدات الله يخليهم له. وها نتوما كتشوفوا المقارونيه ديالي هي وجدات اللي غنعطي لوليداتي يتعشاو. وكنتمنى تعجبكم البنات وجربوها وتبعوا الفيديوهات ديالي. الفيديو كنديرهم غير قصارين باش ما تملوش منهم. وهذه هي العشاء ديال وليداتي اليوم. هانتوما كتشوفوا الالوان كيف كيجيو، ديك الحميمر والصفر مع الكفيته. ايوا كنتمنى يعجبكم العشاء ديالي اليوم وجربوها وردوا عليا يا البنات. شكرا بزاف بزاف، والى اللقاء مع فيديو اخر. والله يصبحكم على خير.